جديدة. معايا زيدان، فوزي، عمر، صالح، هلال. طبعا اليوم حنلعب لعبة اسمها لو خيروك. هي دورتين، أول شيء اللي يحكم والثاني اللي ينحكم. هيا نشوف اللعبة كيف. أوه. تعال أنت. أنا نبدأ. أوه زيدان. أولي. شوف الحكم كاتك. شوف هذا يقول تبغى تشرب مويه مالحة ولا مويه من البسبوسه؟ جاوب. قرب. هاي قرب. هيا اشرب، ها اشرب. شوف هذا مويه، ما هذا مويه من البسبوسه وهذا مويه مالحة. بليه. ايوه. اوه غلق. ايوه كيف نكمل؟ اوه نكمل. ايوه انا كمل. اوه صالح. اوه.